بعد الوقت لما احنا خلصنا الكلاب شربنا طعم. تعمل ايه يا عم؟ بعمل ايه؟ بعمل نفسي. قليل الادب عنه، ده قليل الادب. قولي لي انا بعمل ايه كده؟ بيعشق التمر. طب قولي لي انا بعمل ايه؟ انتي بتعملي ايه؟ انا بحبه قوي، اكتر واحد بحبه. وانا قولي لي بعمل ايه؟ والله تحفه. وانت بتعمل ايه يا كيرو؟ مفيد طعمه. عم بتعمل ايه يا عم؟ بتعمل ايه؟ بعد ما خلصنا الكلاب جبنا طعم في الاخر. انت ما جبتش كاراتيه عشان يطلع لك هديه. ما رضيتش تجيب كاراتيه يطلع له هديه. كل ما حد يشرب التمر ده بيكون اللي هو سعان، مش عارفه ليه. عشان لسه الجو ساقع وانتوا عايزين تمر، عايزين تمر. وعارفه كمان. اشربوا التمر يلا. عارفه كمان؟ لكن جوه كان ساقع قوي قوي قوي. الجو ساقع صح؟ طب يلا خلصي يلا ونطلع يلا. خلصي يلا ونطلع. الجو النهارده هوا بجد، الجو ساقع علشان ما تبردوش. ها؟ جبت جاكيت عشان اتدفى. مش بايديكي بقى، اصبري لما اطلع لك منديل. مالك يا كيرو سقعان؟ وانا كده مش انتوا اللي عايزين تنزلوا زهقانين يا ماما من الشقه؟ زهقانين يا ماما عايزين ننزل؟ عايزين اهوت نزلنا. يلا خلاص انتوا خلصتوا الكاراتيه، طلع لهم كمان هدايا يا جماعه اهوت. كيرو طلع له كوتشينه، وانه طلع، وجوجو طلعت لها بابل. بابل حلوه قوي، بشوفها على النت. خلي بالك دي مش زي اللي عندك دي خالص. التانية دي بتاعتي. امسك كده يا كيرو، اهي دي بتاعت كيرو دي. ودي بتاعتي. كوتشينه حلوه قوي. وبتاع ده وبابل. عندهم منها بس مش زي دي، عندهم اشكال تانية منها. وانه بقى شريف زبادو ما رضيش يجيب كاراتيه. الكوتشينه بتاعتك جميله، افتحها كده يا كيرو. ده كبيرة قوي. لا خليها بس الاول، افتح كده ورينا الكوتشينه. اصلا عارفين دي كتيرة قوي قوي. يلا وريني. لا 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 لا. دي عملت لك مش كده بس. وريني كده. انت بتدعيني دي انت ليه مشقلبها كده؟ مش متظبطه اهي. تعالوا نلعبها ولا بلاش؟ انتوا قاعدين ساعانين نلعب ازاي؟ مش عارفه بصراحه نعملها. يبقى لما نيجي نلعب في مره نبقى نصور نعمل فيديو واحنا بنلعب الكوتشينه. تمام؟ حلوه برضو بس انا سعانه دلوقتي. طب يلا حطها بقى في العلبه بتاعتها يا كيرو. يلا عشان نطلع، الجو ساقع بجد النهارده، الجو برد. معايا كده. طب يلا شيل يلا بتاعتك. ايه يا خلصت ولا لسه؟ يا ماما اخر نقطه. اخر نوتة. يلا احنا كده خلاص بقى هيشربوا التمر بتاعهم ده. كملي يلا يا جوجو الكوبايه بتاعتك. شفتها كلها والله. طب يلا. سقعانة؟ انه هتبهدل نفسك كده يا شفتها لوحديها والله. اسم الله ايدك على بقى. انا اشرب اسرع اكتر، ادفي نفسي مش هكون سعانه. اشرب واكون سعانه قوي. انت عشان انت مش ظابطها يا كيرو. يلا يا كروس. ده انا هقول لك خلصت. ده انا هقول لك يلا عشان انه ساعان رصرص من البرد يا جماعه.
يلا احنا هنقفل بقى الفيديو، نقول لكم بقى ما تنسوش طبعا لايكاتكم الحلوه اللي احنا بنحبها وكومنتاتكم، وكل يوم عشان عربي. يلا باي باي. يلا باي باي.